إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فاتقوا الله عباد الله فمن اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله من مقاصد الشريعة وخطوطها العريضة الولاء للمؤمنين والبراء من الكافرين ومن أبرز مظاهر ذلك التميز عن مشابهة الكفار ففي الحديث ليس منا من تشبه بغيرنا لا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى وقال عليه الصلاة والسلام فمن تشبه بقوم فهو منهم قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله المشابهة في الأمور الظاهرة توجب المشابهة في الأمور الباطنة على وجه المسارقة والتدريج الخفي والمشابهة الظاهرية سبب للمحبة القلبية والمؤمن بالله لا يحب من أبغضه الله لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله قال عليه الصلاة والسلام إن أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله قال أهل العلم المشابهة في الظاهر تورث نوع مودة ومحبة في الباطن كما أن المحبة في الباطن تورث المشابهة في الظاهر وهذا أمر يشهد به الحس والتجربة ومن مظاهر التشبه بالكفار تقليده في اللباس الظاهر فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم على صحابي ثوبين معصفرين فقال له إن هذه من ثياب الكفار فلا تلبسها رواه مسلم قال ابن القيم رحمه الله المشابهة في الزي الظاهر تدعو إلى الموافقة في الهدي الباطن كما دل عليه الشرع والعقل وأهل الشريعة الكاملة لا يتشبهون بعقيدة محرفة ناقصة ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون قال بعض المفسرين جعل الله محمدا صلى الله عليه وسلم على شريعة وأمره باتباعها ونهاه عن اتباع أهواء الذين لا يعلمون ودخل في الذين لا يعلمون كل من خالف شريعته وأتباع محمد صلى الله عليه وسلم يتشبهون بنبيهم في ترك التشبه بأعداء نبيهم لا في عباداتهم ولا أعيادهم ولا أزيائهم الخاصة حتى قال اليهود ما يريد هذا الرجل أن يدع في أمرنا شيئا إلا خالفنا فيه وتحريم التشبه بالمشركين لا يلزم أن يكون بقصد التشبه يقول ابن عثيمين رحمه الله الإنسان إذا فعل فعلا يختص بالكفار فلا يكون متشبها بهم سواء قصد بذلك التشبه أم لم يقصد وكثير من الناس يظن أن التشبه لا يكون إلا بالنية وهذا غلط لأن المقصود هو الظاهر وضابط المشابهة المحرمة هو مشابهة الكفار فيما اختصوا به من العادات وما ابتدعوه في العقائد والعبادات أما من انتشر بين المسلمين وصار لا يتميز به الكفار فلا يكون تشبها وأعياد الكفار من أخص ما تتميز به شرائعهم فالمشابهة في أعيادهم موافقة في أخص شرائعهم قال عليه الصلاة والسلام إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا وكان لأهل الجاهلية يومان في السنة يلعبون فيهما فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة قال قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما
يوم الفطر ويوم الأضحى. والآيات في الإسلام شعيرة لا تقبل الزيادة، وهي أعياد شكر وذكر لا غفلة ولهو. قال تعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله. وأعياد المشركين زور وبهتان وغفلة وعصيان لا تليق بأهل الإيمان. قال تعالى في صفات عباد الرحمن: والذين لا يشهدون الزور. قال مجاهد رحمه الله: يعني أعياد المشركين. وقيل: لا يشهدون اللهو والغناء. يقول ابن القيم رحمه الله: وأما التهنية بشعائر الكفر المختصة به فحرام بالاتفاق، مثل أن يهنئهم بأعيادهم، وكثير ممن لا قدر للدين عنده يقع في ذلك وهو لا يدري قبح ما فعل. فمن هنأ عبدا بمعصية فقد تعرض لمقت الله وسخطه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. عباد الله، مشابهة الناس ولو على حساب الدين نقص في العقل. قال ابن مسعود رضي الله عنه: لا يكونن أحدكم إمعة. قالوا: وما الإمعة؟ قال: يجري مع كل ريح. وما يعيشه الكفار في مرحلة زمنية من صناعة مادية وعلوم دنيوية لا ينبغي أن يكون سببا للهزيمة النفسية أو الذوبان والتبعية، فمهما بلغوا من العلم فإنما يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. والعزة الإسلامية والثقة الإيمانية تمنع من التشبه بشر البرية. والمؤمن الواثق معتز بإسلامه مطمئن بإيمانه. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. فلماذا التسول من عقائد الكفار ولدينا أعظم نعمة وأكمل ملة؟ فيا له من دين لو كان له رجال. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.